طقس اليوم: الأرصاد أمطار رعدية تصل لحد السيول على هذه المناطق. قالت الدكتورة منار غانم عضو المركز الإعلامي بهيئة الأرصاد الجوية أن هناك استقرارا في الأحوال الجوية على كافة أنحاء الجمهورية، ومن المتوقع من بعد فترة الظهيرة ودخول ساعات المساء التأثر بمنخفض جوي في طبقات الجو العليا، وآخر على مستوى سطح البحر يعمل على حالة من عدم الاستقرار في الأحوال الجوية. وأضافت منار غانم في اتصال هاتفي لبرنامج هذا الصباح على فضائية إكسترا نيوز الإخبارية صباح اليوم الجمعة أن هناك سقوط أمطار متفاوتة الشدة وتكون رعدية على مناطق متفرقة من الجمهورية. وأشارت منار غانم إلى أن الأمطار تصل إلى حد السيول على بعض المناطق الموجودة في شمال الصعيد والبحر الأحمر وسيناء.